في شأن حبيبه إن الله وملائكته يسلمون على النبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أفضل الذكر كلمة طيب لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله. بسم الله الرحمن الرحيم والله الله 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 إلا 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 الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه بسم الله الرحمن الرحيم आप तमाम लोग 2 मिनट दिली दिल में जिक्र खफी करेंगे। दिली दिल में 2 मिनट जिक्र खफी, एक धड़कन से अल्लाह, एक धड़कन से हूँ।
जिक्र खफी अल्लाह दिल ही दिल में 2 मिनट। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد Umar भाई दुआ करो صلى الله عليه وسلم كما بدر